إبراهيم الغربي الاسم اللي ارتبط بالدعارة والشذوذ في مصر، وامتلك 54 بيت للدعارة، ولبسه كله كان بيبقى لبس ستات، وكان ليه علاقات كتير جدا بتمشيله شغله في الدعارة، ونهايته كانت تليق بيه. محدش رضي يمشي في جنازته ولا مشايخ رضي يصلوا عليه. اتولد في أسوان سنة 1850. اسمه الحقيقي إبراهيم محمد محمود عامر. أبوه شيخ قبيلة، وامه بنت عمده. ابوه واخواته كانوا من كبار تجار العبيد في مصر. حد يجي يقول لي بس تجاره العبيد جريمه يعاقب عليها القانون، اقول لك لا، هي ما اتجرمتش غير سنه 1870. المهم ابراهيم وهو صغير كان شخص كويس ومتدين وحافظ القران. ابوه خلاه ينزل معاه الشغل، ونزل فعلا الشغل ونزل سوق العبيد وفهم الدنيا ماشيه ازاي، وفهم شويه في الموضوع. وشويه شويه جال ابوه سفريه شغل في السودان تبع تجاره العبيد، بس هو وقتها ما قدرش ان هو يسافر، فبعت مين؟ بعت ابراهيم ابنه. وبعد 6 شهور رجع ابراهيم، بس للاسف كان شخص تاني خالص. بقى شخص فاسد وعاوز يعمل كل حاجة حرام، وتعلم الشذوذ وشرب الخمر. وبقى في نظره ان بيوت الدعارة ما تفرقش حاجة عن تجارة العبيد، لدرجة ان هو كلم ابوه ان هم يفتحوا بيت دعارة، بس طبعا ابوه رفض. لدرجة ان لما ابراهيم حاول ان هو يفتح بيت دعارة في المنطقة دي لوحده، ابوه كان هيقتله، بس ابراهيم اتحامى في قائد الشرطة. ابوه قرر ان هو يتبرى منه، ومن وقتها بقى اسمه ابراهيم الغربي. واشتغل في بيت دعارة في أسوان شوية، بس ما كملش حاجة وراح مسافر لمحافظة قنا. ولما راح قنا كان في منطقة فيها كتيبة إنجليزية، فقرر إنه يفتح بيت دعارة هناك عشان يخدم الجنود اللي في المنطقة دي. بس الحاكم العسكري عرف بحوار بيت الدعارة ده، وحس إن بيت الدعارة ده هيعطل الجنود عن شغلهم، وممكن يغتالوا الجنود فيه كمان. فقفل الحاكم العسكري بيت الدعارة ده وطرد إبراهيم من قنا كلها. ومن بعدها قرر إن هو يروح على القاهرة سنة 1890 وفتح قهوة هناك. بس بعدها على طول قرر ان هو يفتح بالدعارة تاني في منطقة بلوق الدكرور. مش بيحرم ابراهيم ده طبعا، وقتها بيوت الدعارة كان لها رخصة لانها كانت مقننة. ومن بعدها فتح بالدعارة تاني ملكه، وكلفه 5000 جنيه، والمبلغ ده وقتها كان كبير، وده يدل طبعا على فخامة المكان وكبره. والدنيا مشيت معاه تمام جدا، فقرر ان هو يجيب بنات اجانب ويتوسع في الشغل اكتر. وفي سنة 1896 اتوفى ابو ابراهيم وساب له ثروة 10000 جنيه وأراضي زراعية. بس وقتها حب إنه يتوسع أكتر، وفتح خمارة وبيقدم فيها رقص مغري، وفتح شقة دعارة قريبة من الخمارة في منطقة باب الشعرية. واللي شغالين في الخمارة لما يلاقوا أي حد سكران بيقنعوه إن هو يقضي ليلة مع واحدة ست. وعلى فكرة دايما أول فقرة رقص في الخمارة كان هو اللي بيبدأ بيها، وكان اسمها رقصة البط. وفي سنة 1912 إبراهيم بقى عنده أكتر من 15 بيت دعارة وكذا خمارة وعمال كتير تحت أمره. ونروح لسنة 1916، ودي كان أول سنة يعتقل فيها إبراهيم، وده كان وقت الحرب العالمية الأولى. وكان في قائد اسمه هارفي كان عنده أوامر بعدم تشتيت الجنود عن الحرب. وطبعا الجنود الإنجليز كانوا زباين مستمرة في بيوت الدعارة عند إبراهيم، معنى كده إن هو ضدهم. فهارفي باشا دور على أي غلطة لبيوت الدعارة، وأي عاهرة لازم يبقى معاها رخصة، وبتاخدها لما يتأكدوا ان ما عندهاش مرض معدي ولازم تبقى فوق السن. واي حاجة مخالفة هارفي باشا كان بيقفل المكان ويسجن العاهرة واللي مشغلها. وابراهيم طبعا كان مسيطر على كل الاقسام اللي حواليه، ومسكت المأمور بتاع كل اسم بالرشاوي طبعا والفلوس، وكانوا بيظبطوا له ورقه عشان الدنيا تمشي معاه. هارفي باشا كان بيدور على اي حاجة مخالفة ليه لحد ما لقى قدامه حاجة مش في الحسبان، بس ودته في داهية برضه. وهي ان هو مزور امضة خمارة وبيعها لنفسه، يعني صاحبها مش بايعها له، وهو اللي مزور الامضة بتاعته. واتحبس ابراهيم وقتها لمدة سنة، وكان بيتعامل كأنه ملك، وشغله كان بيديره من جوه احسن من بره. لدرجة لما خرج كانوا عاملين له مسيرة ولبسوه تاج، وكانوا مسمينه الامبراطور، ولا كأنه ملك ولا انتصر في حرب. وكانوا سموه وقتها الامبراطور، امبراطور الدعارة بمعنى اصح. فاكرين ان ابراهيم هيهدى بعد السجن ده؟ لا، ده اتوسع وتوسع قوي كمان، وفتح بيوت دعارة في الازبكية والاسكندرية. وقرر ان لازم يبقى ليه ظهر يحميه من اي حد يجي عليه او اي حد يحاول يبقى ضده. وفعلا قدر ابراهيم ان هو يتصاحب على وزراء وظباط وناس من حاشية الملك ومسؤولين كبار في الدولة، عشان خاطر بس يحملوا شغله ويحموا ظهره. واي حاجة هارفي كان بيحاول يعملها كان بيعرفها من الناس اللي تبعه. وقرر ابراهيم انه يجيب بنات اجانب يشغلهم، ويشتري بنات من اوروبا، بس ده كان ممنوع لان زي ما قلنا تجارة العبيد اتحرمت في سنة 1870. بس معارفه مشتروا الدنيا، وكده بيوت الدعارة عنده فيها كل انواع البنات. في ناس مقرفة بقى كانت بتفضل الرجالة عن البنات، فقرر ابراهيم ان هو يجيب رجالة
كأنهم بيشتغلوا عنده، بس هما في الأصل بيشتغلوا في الدعارة. وإبراهيم بقى بيشجع شذوذ الجنس في مصر عيني عينك، وكل شوية البيوت تكتر وتكبر، بس المشكلة إن مفيش بنات تغطي على الطلب. فاتجه إبراهيم إن هو بقى بيشغل معاه بنات تحت السن ويضرب لهم ورق إن هو عندهم 21 سنة، بس هما في الأصل ممكن ما يكونوش كملوا 16 سنة حتى، لدرجة إن هما بقى بيخطفوا البنات الصغيرين من الشارع ويخدروهم ويغتصبوهم ويجبروهم على الشغل في الدعارة بدون أي مقابل حتى. وهارفي باشا وصف إبراهيم إن هو ما تقدرش تفرق بينه وبين الست من بعيد، لان هو كان بيبقى لابس لبس ستات ولابس سلاسل كتير جدا ذهب، والخواتم في ايده في كل حته، والغوايش على فكره اللي مشغلهم بدون اي مقابل هو مقابل السكن والاكل والشرب والحمايه مش اكتر. وكل شقه كان عنده فيها سجن. السجن ده ليه اوضه كده معموله سجن لاي حد يخالف الاوامر او يعصيه. وكمان بقى الاب الروحي لاي حد فاتح بيت دعاره، واي حد يفتح بيت دعاره كان بياخد منه اتاوه، واللي مش بيدفع كان بيأمر الحكومة انها تقفل له المكان ويسجنهم. وده اللي حصل لاختين كانوا فاتحين بيت دعارة وما دفعوش اتاوة. ومع الوقت زادت محاضر خطف البنات، وطبعا اللي كان بيتمسك ان هو بيخطف بنت كان بيعترف ان هو شغال مع ابراهيم الغربي. وطبعا المحاضر دي مش محتاج اقول لكم ان هي كانت بتتقطع وبتترمي. بس فضل لحد ما كان محضر كده وقع تحت ايد هارفي باشا، وراح واتكلم مع بنت قاصر من اللي هم كانوا شغالين هناك، وعرف انها اتخطفت في الشارع عن طريق واحده اسمها فاطمه، واجبرتها ان هي تشتغل في الدعاره بعد ما اغتصبوها. وقدر انه يثبت على ابراهيم كذا تهمه، وفي المحكمه كان فيهم محامين كتير بيدافعوا عن ابراهيم من التهم اللي اتوجهت له، زي بيوت دعاره بدون ترخيص وتشغيل قاصر والتشجيع على الشذوذ. وابراهيم كان خاطف حوالي 400 بنت تحت السن وزور شهادتهم الصحيه. وبعدها على طول ابراهيم اعترف عن كل الناس اللي كانت سنداه واللي كانوا بياخدوا منه رشاوي، واتحكم على ابراهيم 10 سنين سجن واتحط في سجن القلعه، بس المساجين كانوا رافضين وجوده. وقتها هارفي باشا كان باني سجن في الحلميه للعاهرات والمخنثين، وكان هيتحط فيه ابراهيم، بس هارفي رفض عشان معظم اللي شغالين عنده موجودين فيه وهيبقى ما عملوش حاجه، واتنقل في سجن وجه قبلي. ومات ابراهيم سنه 1926، والمحكمه قدرت وقتها ثروته ب100,000 جنيه، وده وقتها ما كانش رقم قليل خالص. ولما مات مفيش شيخ رضي يصلي عليه، وصلى عليه وقتها في زاويه صغيره كده على جنب، ومحدش مشى في جنازته غير 2 من اتباعه، وعلى فكره كان يقال ان هو شاذ. مات ابراهيم وساب وراه 54 بيت دعاره و35 خماره. كده الفيديو بتاعنا يكون خلص، ولو وصلت لحد هنا ما تبخلش عليا بالدعم عشان القناه تكبر بيكم. وكان معكم حسن الخولي.